أقسمت عليك يا مسرور بيوم البعث والنشور بحق النار والنور ومدبر الأمور من سخر الفلك في الكون يدور عجل بالحضور بحق من سخر شعاع الضوء الساطع وصدى الديجور بحق سكان الجسور أجيب بحق هذه الأسماء وما عليكم من طاعة مستينا أعطش ميطش أبش هيا بحق شيومي أجيب مطيعين وأسرع منقادين احذر يا ناصر أنت وجنودك وأعوانك وانتقم شر انتقام من المذكور عبد الفتاح بن السعاد واجعلوا منه آية بحق آلام كل مظلوم الكدور الكدور الفوراء الفوراء العادة والعادة والكدور الكدور الفوراء الفوراء العادة والعادة عجلا جسدا له خوار